مي لا في سبيل الله ما عندهاش معايا، en plus قال لك عندها ولد واحد هو اللي انا مجوجه. المهم قالت لك سكنت معنا، انا ما عندي حتى شي مشكل، لان كتقول هي انا كون مي مثلا تكون بوحدها غنبغيها تسكن معايا، يعني قالت لك انا متفهمه هذه القضية هذه، ساكنة معنا. ولكن قال لك طاغية، ديما معصبه، ديما كتجاوب في شكل صباح الخير ما كترداش، كاعيه كاعيه بحال قالت لك ما فهمتش. المهم قالت لك بدات كطغى شي شويه، قالت لك ولات كتشكي كاع الراجل، مشات بعيد شي شوية على والو. قالت لك المهم قالت لك وانا باش نشرح لكم، انا راجلي عنده واحد الخدمة، تاجر كيبيع وعنده تبارك الله الفلوس وكيكون عنده الكاش بزايد. فقالت لك انا كيخبيه ديما عندنا في الدار في البيت بالضبط ديالنا. وشنو داير؟ داير حيت حنا النوع اللي كيجي عندنا الضياف وكيجيو الناس وكيكون عندنا البراني في الدار وهذا، فقالت لك داير واحد الكاميرا في البيت عندنا، ما عارفه حتى واحد، عارفه غير انا وهو كاميرا. المهم قالت لك واحد الصباح فقت، قالت لك حتى كنحس، قالت لك من جلست بحال هكا وجريت شعري لعندي، قالت لك كنجر شعري من هنا كنلقاه مزيان، كنجرو من هنا كنلقاه قصير، شعري بحال مقطع. قالت لك انا ما فهمتش، قالت لك نط الحمام كنقاد شعري وبصح كيبان لي شعري مضروب منه، ما فهمتش علاش شعري مضروب منه. قالت لك ولكن من رجعت للفراش لقيت شعري كاين تما، يعني ماشي ضربوه وداوه ولا شي حاجة، شعري كاين تما. شنو غندير في نظرك؟ ليش غترجع تشوف الكاميرا؟ قالت لك رجعت للكاميرا باش نشوف شكون اللي دخل وضرب لي شعري وخرج، شي واحد مغدد داكشي. قالت لك دخلت للكاميرا، عندنا الكاميرا في هذاك النهار الاول، النهار الثاني قالت لك كندخل الكاميرا يلاه بدات بسم الله، كندخل كنشوف شكون اللي في نظرك دخل، مو. قطع عليها الشعر. مو. مو. قالت لك دخلت هكاك لله. غدا بشوية انا ناعسه، قالت لك دارت طرق وخرجت ثاني. ويلي ويلي ويلي. قال لك انا هبطت الفيديو عندي في التليفون، مشيت لعندها عاوتاني، خرجت قال لك كان شيئا لم يكن، صباح الخير صباح الخير، قال لك باقا منفخه اللي فيها. تا بقيت انا وياها وانا نقول لها الحاجة اجي نوريك واحد الحاجة، قال لك وريتها التقطيعه ديال الشعر، الفيديو اللي قطعت لي الشعر. قالت لك ديك الساعة ما عرفت باش تبلات، راقت. قالت ما عرفت باش تبلات، قالت لك يا عويناتها صغيورين كبروا، عرفتي؟ وهي تقول لها ايوا راه حتى انت وانا تتعصبيني وانت قلبتي ولدي عليا. المهم قال لك بغات تبرر هذاك الشيء اللي دارت، ولكن راه داك الشيء ما خدامش. قالت لها شوفي من اليوم ثقار غادي تعامليني مزيان، ولا والله العلي العظيم ايتا هاد الفيديو غنوريها لولدك وغنصيفطها لخوتك وغنصيفطها للعائلة وغنحطها في اليوتيوب وغنحطها في التيك توك. قالت لي وهي تجمد جمدت. قالت لك داك النهار دوزاتو كله ساكته، لدرجة قالت لك جا ولدها الوالدة مالك؟ لا والو بس ولدي. قالت لكم من ديك النهار وليت كنقول لها صباح الخير، كتقول لي صباح الخير بنتي، كي دايرة؟ الله يرضي عليك بنتي، جيتي زوينة الله يرحم لك الوالدين بنتي، الحاجة تاكلي اييه الله يرضي عليك بنتي. ذاك النهار قالت لك انا ما بغيتش ندير لها بحال هكا، ولكن كان هذاك هو بحال شي حاجة صيفط لي الله سبحانه وتعالى باش فكاتني شوية من داك الضغط اللي كانت دايرة ليا. قالت لك وتيقيني يا ساره دابا والله الا حنا بخير دابا. قالت لك ولات ظريفة ولات عايشه الشرف ديالها بسلام. قالت لك ولات كتصلي كتجلس معانا جده اللي كنبغيوها اللي باغينا باغا اي دار. قالت لك اما قبل كون كرهت تكون شعلت فينا العافية قبل. قالت لك دابا هي همدت والله حتى همدت. الكاميرا مهمة والله العظيم. سير على الله يلا الاعتراف بونوس. قال لك هذا واحد السيد حنا بينا غير دراري في الدار، وديما امي كتقول لي يا الغزال يا الفن يا ال beau gosse، يا ما كاينش شي مرا ولدت راجل بحالك يا ما عرفت شنو. قال لك وانا غير كنتنفخ عرفتي. قال لك حنا ديما كنعرفوا الولد في عين مو راه ما كاينش بحاله. راه تحيش زوينة. قالت كان قال اخوك تعقل. قال لك تحيش راه كيبان زوين قدام مو ولا قدام. المهم قال لك وخالاتي كيكونوا جالسين كيقولوا لها انت من زوين. شوفي شوف الاخر كي دايرين ما تتشوفي. قال لك المهم انا ماشي شغلي كنقول يغارون من الملكة عرفتي. قال لك ما كنتسوقش ليهم. المهم قال لك ديما امي يا الغزال يا الفن يا ويلي وشكون هادي اللي غادا تاخذ ليا هاد الزين هذا، شكون هادي اللي غادا تاخذ ليا هاد ال beau gosse هذا، ما شاء الله عليك. قال لك ترقيني وتجي من حدايا والله ترى ولدي الله يعاونك يا الغزال يا الطولة يا التجريده. المهم قال لك امي خلاتني نثيق ان انا اجمل واحد في العالم. قالت لك دازت واحد المدة خدمت الحمد لله، وليت كنقول هاد ال beau gosse خدام ضروري ما خصو يتزوج. وانا قال لك ما عنديش خوتي البنات، حنا بينا غير دراري، النوع اللي ما كنقدرش نزعم على البنات بزاف وداك الشيء. فقال لك قلت لامي امي دبري عليا جوجيني يا ونشوف لك احسن وحده اللي دي اجمل واحد. دازت ليا امي كتقلب ليا كتقلب حتى جات واحد المرة وهي تقول لي شوف لقيت لك واحد بنت الجيران كتحمق، راه ما يمكنش الواحد يشوفها وما يسخفش بالزين ديالها. وانا كنقول ولا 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 صافي امي جابت لي داك الشيء اللي انا كنستاهل الحمد لله اللي انا كنستاهل، حيت هو صافي يا غارونه من الملكة، هو صافي. براسو الطوب. المهم قال لك، قالت لي الوالده: شوف، خصك تلاقى بعدا باها وهضر معاه، وانا راه غنهضر مع امها وصافي باش ن officialiser يو شوية داك الشيء. امي واش نشوفها؟ لا بلاتي، ما تشوفهاش دابا، هضر بعدا مع باها وعاد نشوفو. قال لك ملي مشيت هضرت مع باها، قال له: شوف اولدي، هذا حنا باغيين غير زعما راجل وهذا، والله يحفظك باش نعجلوا شوية الامور، سير دير تحاليل، حنا غنديروا حتى حنا التحاليل. المهم مشى، قال لك داك الشيء اللي كان، درت التحاليل ومشيت باش نعطيها لباها. قال له: دير التحاليل هي الاولى. قال لك جاني هذا الشرط هذا غريب، ولكن قلت ندير التحاليل. درت التحاليل وقلت نديهم ليهم هما الاولين للدار، ومن وراها نعطيها لهم. نجيو داك الشيء ن officialiser يوه. المهم قال لك ملي مشيت للدار دقيت، كتخرج لي واحد البنت صغيره، قال لك واحد باقا صغيرة بعيليكه صغيره. قال لك ما عمري شفت شي وحده خويبه كيف حالها. خرجت لي بواحد الشعكاكه، قال لك بواحد العمش وواحد الحاله. تبقيت كنقول واش هادي اللي غيجوجوها ليا؟ لا، كنقول استغفر الله العظيم، هادي باقا صغيره. هي تقول لها: اش بغيتي؟ قال لك مش حتى بعدا زادت هضرات، خيبت لي اكثر الصفة ديالها. قال لك بقيت كنقول اويلي، الا هادي دايرة هكا، اختها كي دايره؟ قال لك صافي بقيت كنستغفر الله، قلت لا. والنهار قال لك اللي مشينا باش نخطبوا officiel، واجيو تشوفوا هذيك الغزالة اللي كتقول عليها امي. تصدم. قال لك تصدمت. الجمال ديالها. لا. بالجمال. قال لك شوفوا، ما عمري شفت، قال لك شي جده جده بالتجاعيد ديالها وبداك القصوريه ديالها وتكميشه كتبان beau gosse عليها. قال لك تخلعت واحد الخلعة ما يمكنش، قالت لك ما ما تيقش. ما تيقتش. قال لك وديك الساعة حبيت كنتفكر الهضرة د خالاتي، كيقول له: بقى تسمع لامك، امك راه ما كتفهم والو، تا ملي تشوفك انت زوين راه صافي سالات الحفله. حتى هو مطفروش. وقال لك وعاد عرفت بان امي ما عندهاش الذوق، ما كتعرفش تفرق بين الحاجة زوينة ولا لا، كيبان لها كلشي زوين. قلت لك عاد فهمتها. عايشه هانيه مرتاحه. صافي. كلشي زوين. كلشي زوين. ناري. ودابا راه مجوج بها. تقولب. اه صافي. زاد القدام. اه زاد القدام. ناري. فين يرجع؟ صافي فهم بان راه تا هو ما كاينش داك الشيء. تا هو راه ما كاين ما يدير. صافي رضخ الامر الواقع، انا ما بياش، هي ما ما بياش، بياش، نكملوا. صافي رضخ الامر الواقع، عاد فهم بان راه مو ما عندها ذوق. سخوط هذا. وعولوا. عولوا على عولوا. l'opinion ديال واحد اخر. حق الله، يا الغزال يا الفن يا ال beau gosse. عاد فهمت علاش كيقول لك القرد في عين مو غزال. اولا الجحش. اه دابا عاد فهمت، لان والله الا بصح كيكونوا شي مرات des bébés غزالين وواعرين، وكتبقى تقول انت لا، ولدي احسن من.